قوم عني عارف اختك. اعطيني هاي السيارة، هاي السيارة وائل ما طلع فيها. لوين عدنان؟ بدي اطلع من هذا الجسر. انا كم سيارة، كم سيارة؟ كم سيارة؟ اللي معه رادار يطلع اول واحد. تعال انا بس بجوز نموت، ها، لانه ما بنعرف وين العالم يعني. شباب قدامي سيارة بعد خواتي. اب مشعل ما في غير اهلي بوجهك. اب مشعل ما بتلاقي غيري؟ ما كل ما بمشي بلاقيك بوجهي. اب مشعل ايش قصتك؟ اثنين knock بعرضي. بعرض اختي ما في غير، ما بيطلع لي غير بوجهي ابو مشعل. بعرض اختي وين ما بروح بلاقي بوجهي. ايش في ابو مشعل؟ ايش بدك تحطط علي يا اخوي؟ بعدين تقعد تنفجر بسرعة. ما في معلم بعرض اختي يا ابو مشعل، حيط دابو من دابي بيعرفون وين ما بروح بيطلع بوجهي. شو مو ظابط الرادار على السرعة؟ لك عاش ام خليل منور. شباب؟ شكرا 50 star. منورين منورين. ابو مشعل بعرض اختي مدري ايش مدري ايش قصته، قلت لكم هاي السيارة بتنفجر بسرعة. اخ عادي عادي جي جي كيف. اكو بث حبيبي، ليش ما تحياتي لك ولكل اهل المغرب. ليش فجروك؟ ما قلت لك لا تنفجر انا؟ اخ اخ. ما اختلفنا. منيح ما طلعت وائل معي بعرض اختي. لا نزلت اثنين knock والله. فرعون ليش صفيت عندهم انت؟ طيب كنت تكمل شوي لقدام. ما بعرف وين تكمل اخي؟ لو مكمل كان قال لي نفدنا. تركتوني وهي. قلت لقدام شوي، مو تنزلني بحضنهم يعني بنص، بعده بخطوة يعني بكفر. loot كل شيء. طب احنا ليش نبعد؟ بده يلف على الجسر الثاني. لف من هون انت من المفرق هذا. لقت كثير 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 كثير. صوت قدامك قدامك. كمان مطلوب. ورا الشجرة، ورا الشجرة هاي، ورا الشجرة هاي. ليش؟ هي فون، ها فون فون فون. ليش؟ مين نوك مين ها؟ انا ثلاث طلقات صبت يا اخوان، بس معهم ما فوق، كفنش. اه انا لك هالورا الشجرة اذا بطلع على الشجرة صار هي ما هي ما شافها وقف يعني بس هو سوى prone. عشان معيش دم هيل. GG GG عدنانو. كفو يا الذيب. ينظر ما استنى، لا ببندج احسن. سيارة اللي هناك لمين هاي؟ إلي. كاينين جايين من الجسر الثاني، فاحتمال انهم يكونوا مثلا جايين لانه في حدا هناك. انه شاردين من هناك. شاردين من هناك. ابصر. خدني في هيك اسلحة ثانية اخذها انا؟ في M4 هون، تعال في هون مليون شغلة وشغلة. خذ scope 8 واشياء كثير. بس ال SKS اذا بتاخذ محل سلاح منيح. ال G 36 قطاعة من close الامان. لا قطاعة، بس خلي المسافة تبعد شوي، بتحس قاعد بتدغدغ فيه. قديش معك رصاص اخضر؟ معي 240. معيش الا شو اسمه انا. هان هذا معاه يمكن 300 رصاصة. وخذهن كلياتهم بحمل. يا اخي ليه ما بتبين اشارة النجوم من التلفون؟ لاني بحضر بس من التلفون. حبيبي عبد الوهاب شوف احسن لك اصلا تشتري نجوم انت من الكمبيوتر. لقت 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 فوق على الجبل. لا طيارة sorry. لقت لقت يا احنا نمنا صح؟